بسم الله الرحمن الرحيم. هشوف الفيديو ده حل مشكلة لخلاط مولينكس ده اللي هو البلندر اللي هو الموديل ده كان شغال في امان الله عادي مفيش مشكلة، فلقيت ان في ريحة شياط طلع منه. وبعد كده ابتدى بعد ما طفيته لقيته بيطلع دخان، ففصلت الفيشة من الحيطة وسبته بقى لحد ما اشوف ايه مشكلته. حتى لما بصيت على المفتاح ده لقيته ان هو فاكك من مكانه، زي كده لقيته فاكك والجزء ده مكسور. بس يعني دي مش مشكلتنا دلوقتي، خلينا نفتح بس نشوف ايه مشكلة الشياط دي، وبعد كده نشوف موضوع الزرار ده هنحله ازاي. في 3 مسامير هنا. نفك اول واحد ده، نفك اللي هنا ده. ممكن نفتح ده. ما شايف ده هو محروق. أنا شايف المفتاح ده شايط محروق اهو. السويتش ده كله محتاج يتغير. نحاول نفك ده ونغيره لان هو ده اللي عامل الشياط. ريحة الشياط طالعة من هنا. نفك الوصلات اللي هنا دي عشان ايه بحر الحركة. هنا في سلكين، واحدة هنا اهي، اهي، والتانية الصفرا دي. يبقى فكينا السلكتين دول. طيب احنا دلوقتي محتاجين نفك بقى اللحامات اللي هي واصلة للمفتاح ده عشان نقدر ناخده نجيب زيه. طبعا بكاوية اللحام هنحتاج نفك اللحام ده. دي أول سلكة، لازم تكون معلم اللحامات بتاعتك كويس عشان ما تتلخبطش. تمام. شوف حتى الرجل بتاعته طلعت كلها، الرجل بتاعته كلها طلعت. فك اللحام التاني ده. السلكتين التانيين دول برضو. بس احنا كده فكينا اهو المفتاح. ده عشان نفكه نفك الصامولة بتاعته دي. كده المفتاح اهو متحرر اهو. دلوقتي هنحتاج ان احنا نروح نجيب مفتاح تاني زي ده. طيب انا جبت المفتاح اللي هو الجديد. طبعا هو مختلف عن المفتاح الاصلي، شوفنا الفرق بين ده وده. بس ده طبعا ده مش اصلي، ده صيني. ده اللي لقيته متاح في السوق. وفي البعض بيقول ان ده ان هو بيبيع حاجة اصلي. اللي لقيته ان هو اللي في السوق كله صيني، بس هو درجات. فانا قلت اجرب ده واشوفه، حتى هو جاي بلحماته، هو جاي باللحمات بتاعته. طيب احنا اللي هنعمله هنلحم فيه سلكتين. سلكتين لو تفتكر معايا، سلكتين. في سلكة كانت سودة وسلكة كانت بيضة. البيضة هتبقى هنا والسودة هتبقى هنا. تمام. طيب جبنا الكاوية بتاعت اللحام وهنرجع نلحم تاني. السلكة البيضة هنا والسودة هنا. تمام. السلكة البيضة، شوف السلكة السودة بقى. كده نلحم السلكة السودة هنا. تمام كده. تمام كده. بعد ما خلصنا الموضوع اللحام نرجع بقى نركب. تلقي نظرة دايما كده تشوف في أسلاك، في قصدير واقع لاحم في حاجة بتاع تشيله. تمام.
ده بيركب اتجاهات دي زي القديم، بتشوف الاتجاه القديم انت كنت مركبه ازاي تركبه زيه، ده اسهل حاجة ليك يعني. تمام اهو يخش في الفتحة دي، وليه هنا دايرتين كده، ليهم هنا تجويفين برضو هنا. تمام، تركبه كده حتى هو لما هتيجي تلفه هتلاقيه ماسك كده. وبعد كده تقلبه الصامولة بتاعته دي تربطه بيها بالانسة كده، تحاول انت تربط عليه خفيف. تمام كده اهو متثبت اهو جامد كويس. بعد كده بتركب القطر ده بقى، الغطا ده، وبتراعي ان هو هتلاقي فيه هنا حتة كده مشطوفة كده اهي، هنا برضو هتلاقيها هنا حتة كده مقطوشة كده. تمام، هي بتركب دي مع دي، وراعي ان يكون الزيرو فوق هنا زي القديم. هنا في لسانين كده او حاجة زي ضفر كده، ده برضو بيخش هنا وهنا. وانت بتركب راعي ان انت تدخل كل الحاجات دي في وقت واحد اهي كده اهو. ده اللسان اللي بقولك عليه اللي هو بيبقى شابك في مكانه في المجرى بتاعه. وهنا برضه نفس الكلام اهو كده، هو راجع ماسك مكانه، ماسك كده ده لو شديته مش هيطلع. تمام اهو كده ده متثبت كويس. نيجي بعد كده بقى للتوصيلات التانية. عود نفسك دايما قبل ما تشتغل في اي حاجة شوف الوصلات بتاعتها وارسمها في ورقة او حاجة عشان ما تتلخبطش. اي جهاز بتشتغل فيه عود نفسك ان ده يبقى اسلوبك. هنا نرجع بقى نشوف القاعدة، الجزء بتاع القاعدة ده. بالنسبة لده السويتش ده سويتش اللي هو اللي بيفصل كهرباء. ده زرار الأمان، ده المفروض إن لما بينزل بيركب هنا في الحتة دي، ليها مجرى هنا كده كده هنا. الجزء ده المفروض إن هو بيبقى متركب هنا كده. ده لما بينزل بص هنا كده، شايف هنا لما بينزل كده، شايف بيروح ملمس الدايرة دي. تمام، ده لمجرد ما بينزل كده بيفصل في السويتش، بيخلي السويتش ده يتفصل اللي هنا، فبالتالي تيجي تلف السويتش ما يشتغلش. فده اول ما مجرد ما انت بتروح منزل ده كده او تركب اللي هي المطحنة او الخلاط، يروح ده قافل كده. ده برضو بيكون احد اسباب ان بيحصل اعطال في الجهاز، فده ممكن يكون هو السبب. طالما ان احنا بقى فكين بالمرة، هتجيب حتة صنفرة كده، صنفرة ناعمة صغيرة كده، دي صنفرة 360 او اي حاجة انعم حاجة عندك يعني. الجزء ده تحاول ان انت بالصنفرة خفيف كده تشيل الكربونة، شايف الكربون الاسود اللي جوه ده، حاول بالصنفرة كده تمشيها عليها. ده مع الشرار والشرز والحاجات دي، شايف ده، شايف ده اسود ازاي، كل ده كربون. نتيجة التلامس ده لما بيتكرر بيحصل، فانت بالصنفرة كده تروح معديه عليه كده خفيف قوي يعني، مش كتير، على اساس نقط التلامس تبقى كويسة وسليمة والاتصال كويس بيها. تمام، هنا دي احنا فكناها، المفروض ان هي بيبقى ليها زي لزق هنا عشان تبقى ثابتة في مكانها، فهنحط لها، ممكن تستخدم غيرة او تستخدم مسدس شمع. انا عن نفسي بفضل ان انا استخدم مسدس الشمع. نحط هنا شوية شمع كده الحتة دي علشان نثبت البوردة دي. حطينا شوية شمع، الشمع اللي هو البلاستيك، مسدس الشمع البلاستيك. لو ما عندكش شمع ممكن تستخدم غيرة خشب تحطه هنا على الجزء ده. تمام، او ممكن تستخدم كله، ولكن انا بفضل مسدس البلاستيك الشمع ده، هو نشف اهو. تمام، مياخدش وقت طويل. هو كان موصل السلكين اللي هنا في فردة اهي، دي الفردة دي بتركب هنا في الجزء السفلي ده هنا كده اهي. الطرف الازرق بيركب هنا، الحتة دي بيركب هنا جنب الازرق يعني. تمام كده. طيب بالنسبة لتقفيل الخلاط، احنا دلوقتي قفلنا هنا ووصلنا. هنيجي نجيب ده
ده اللي هو لما بيدوس هنا بيقفل المفتاح ده. فده ليه هنا مجرى دي. المجرى دي في هنا، شايف انت السنة دي اللي طالعة بارزة دي، ده بيخش عليها، بيخش هنا كده. هو ليه اتجاه واحد، مش هيتغير يعني. اتأكد ان انت وصلاتك هنا كلها متوصلة تمام، مفيش حاجة ملمسة في حاجة، مفيش حاجة مقطومة، مفيش حاجة فيها مشكلة. تمام. وبعد كده بتنزل ده على ده. بتحاول ان انت تبعد اي اسلاك بحيث ان هي ما تبقاش فيه سلك مقروص عليه من حاجة. تمام. فانت هو بص بعينك كده وانت بتركب، اسلاك كلها بعيد. السوستة دي هتدخلها هنا في الحتة دي، هنا السوستة دي هتخش هنا، السوستة دي هتخش هنا. حتى شايف في كيرف كده، هتلاقي قصاده هنا الحتة دي واخدة كيرف برضه اهو كده اهو. كده الاسلاك كلها بعيدة، مفيش حاجة قارصة على سلك ولا حاجة. تبتدي تركب الكفر كده بالراحة اهو اهو كده. بص بعينك بقى كده على الحز بتاع الخلاط كده، شوف كله ماشي مع سوا واحد. تمام. وبعد كده تحط مساميرك، المسمار اللي هنا ده، تيجي تربط. تمام. المسمار التالت. تمام. بص هنا كده بقى، لازم تتأكد ان ده كده اهو شغال، وده اهو شغال اهو. احنا كده خلصنا تقفيل ليه، نبتدي بقى نعمل تيست. طيب علشان نتأكد ان هو بيشتغل، طب هو المفروض ان هو دلوقتي متوصل بالكهرباء بس السويتش ده مش شغال. تمام. فعشان نتأكد ان هو هيشتغل، بس خد بالك لازم تكون حريص جدا لان القرص ده هيلف. تمام. فحاول ان انت بمفك عادة كده زق السيفتي لوك ده لتحت كده وابتدي شغل. البلس ده شغال اهو كده. ده سويتش الامان، يبقى سويتش الامان ده كده تمام، ده كده شغال. وهو المفروض ان هو بيفصل ده يعني، ده كده ده نوع من الامان يعني. تمام. يبقى احنا كده اتأكدنا ان الصيانة بتاعتنا تمام. وشكرا لكم المتابعة والتوفيق.